فمصطفى حسني الله يبارك له راح مديني سبحه من عنده كده كل يوم هتاخد 3000 حبايه من دول. دايما كان في سؤال محيرني، ليه وسط كل الدعاء اللي طالعين في ال20 سنة اللي فاتوا مصطفى حسني هو الوحيد اللي لسه مكمل ولسه على الساحة ترند ولسه الشباب بتسمعه؟ ياه، دي حلقة النهاردة. تعالوا النهارده نرجع لأول الألفينات. كان وقتها ظهرت موجة اتسمت بالدعاة الجدد، شباب لابسين بدل وكرافتات أو حتى كاجوال بيتكلموا لغة الشباب وكسروا صورة الشيخ التقليدي اللي قاعد على منبر لابس العمة والقفطان. الموجة دي يعتبر أول من بدأها عمرو خالد وقتها كان ظاهرة بجد، كان شايف إن اللي حواليه بيعتمدوا على طريقة الترهيب إنهم يخوفوا الشباب. وقتها خد المبادرة وبدأ يعتمد على العاطفة، الحماس العالي، اختيار القصص المؤثرة، وكل ده زي ما قلنا بلغة الشباب. والخلطة دي نجحت مع جيل التسعينات وأول الألفينات اللي كان محتاج حد يطبطب عليه ويحسسه إن الدين موجود بس مش صعب ولا فيه تعصب. افهم دينك مش احفظه، وده كان مبدأه. بس بالأيام الجيل كبر ومشاكله اتعقدت وبقى محتاج إجابات عقلانية ونفسية أكتر بكتير من مواضيع عمرو خالد. فظهر معز مسعود، كان بيمثل الداعية المثقف اللي بيتكلم الإنجليزي وبيعزف جيتار وبيناقش الإلحاد والفلسفة. معز كان ذكي جدا بس مشكلته إن حياته الشخصية ظهرت على الساحة، وخصوصا ارتباطه بأكتر من ممثلة في الوسط الفني، فحصل جاب بينه وبين الشباب اللي بيحبوا صورة الداعية تكون دايما قدوة. انا جيت منين صدفه، طب انا رايح فين معرفش. وسط كل ده كان في شاب هادي صوته واطي ملامحه مريحه اسمه مصطفى حسني. ازاي بقى الشاب ده قدر يتفادى العاطفه بتاعت عمرو خالد وفخ التشتت بتاع معز مسعود؟ دور على النبي في حياتك من صحيانك لغايه نومك. لو رجعنا لبدايه مصطفى حسني هنلاقيه خريج تجاره واشتغل فتره في السيلز. الشغلانه دي بتعلمك حاجه مهمه جدا، ازاي تفهم احتياج اللي قدامك وتتكلم بلغته. مصطفى حسني كان مطبق القاعده دي بحذافيرها في الدعوه، هو مش بيطلع يكلم الناس في اللي هو عايز يقوله، هو بيطلع يكلمهم في اللي هم محتاجين يسمعوه. وعشان يبدا صح خد شهاده معهد اعداد الدعاء التابع لوزاره الاوقاف، وبعدها حصل على اسانيد متصله في العديد من الكتب في اصول الفقه والعقيده وعلم الحديث والسنه النبويه على ايد علماء الازهر الشريف. المرحلة الأولى كانت مرحلة ليها علاقة بالشهادات، فأنا تخرجت من معهد إعداد الدعاء التابع لوزارة الأوقاف، وربنا سبحانه وتعالى أكرمنا أن هم أعطونا إجازات بالأسانيد المتصلة سواء في رواية هذه الكتب أو في شرح الكتب دي. وبدأ بعدها مشواره في البرامج سواء معد أو مقدم، وكانت البداية في قناة اقرأ، ومن أول برامجه اللي علمت مع الناس برنامج أحلى حياة. كان بيكلم الشباب الصغير عن الصلاة وبر الوالدين وغض البصر، كلام بسيط ومباشر. ولما الجيل ده كبر شوية وبدأ يحتك بالدنيا ويشوف المغريات اللي بتخليه يشوف الحاجة الوحشة حلوة، مصطفى حسني ما عملش نفسه مش واخد باله، وراح عمل برنامج خدعوك فقالوا، وبدأ يفكك المفاهيم الغلط المتوارثة في المجتمع باسم الدين. وما اكتفاش بكده، كان عنده دور للمجتمع رائع لما في سنة 2012 أطلق مؤسسة عمار الأرض، ودي بدأت بمشروع نهر الخير واللي كانوا بيروحوا لأفقر قرى في صعيد مصر. احنا نوصل اكل مناسب لكل افراد الاسره طول السنه مش بس في رمضان. ورغم ان البرامج بتاعته كانت بتنجح جدا، كان دايما بيبص على انه يطور نفسه لان التطور بقى سريع، وكان عينه على الازمه اللي موجوده في جيل التسعينات وجين زد، وشاف انها مش ازمه فقهيه. يعني الشاب مش داخل يسال عن نواقض الوضوء، الشاب داخل يسال انا ليه حاسس بالوحده، ازاي اتعافى من علاقه توكسيك، ازاي احط حدود مع اهلي من غير ما اكون عاق. وهنا قدر مصطفى حسني يعمل دمج عبقري بين علم النفس الحديث والروحانيات الاسلاميه. بقى يستخدم مصطلحات الشباب زي التعافي، التعلق المرضي، المساحه الشخصيه، الريد فلاكس، وربط كل ده باصلها من القران والسنه. فتلاقيه يعمل برامج زي سحر الدنيا، الكنوز، نور، القناع، عيش اللحظه، مدرسه الحب، كلها برامج بتلعب على تزكيه النفس والطب النفسي. يعني تقدر تعتبره انه بيشتغل معالج نفسي بمرجعيه دينيه، وده خلى الشباب يلزقوا فيه لانهم حاسين انه حاسس بوجعهم. عشان تحصل على الستر في المعصيه استر تستر، انك ما تفضحش. بس عارف ايه اللي يوقع اي شخصيه عامه؟ هي الدخول في معارك ملهاش لازمه. مصطفى حسني عنده قاعده ذهبيه، لا سياسه، لا فتاوى شائكه، لا هجوم على الاشخاص. عمره ما طلع شتم في شيخ او داعيه تاني، وعمره ما دخل في ترند سياسي يحرق بيه نفسه. ولما بيتسال في فتاوى فقهيه معقده بيقول بمنتهى الهدوء دي ترجع فيها لدار الافتاء، انا بتاع تزكيه نفس. هو عارف مساحته كويس قوي ومش بيخرج براها. الهدوء ده والبعد عن الصراعات خلى الناس تثق فيه اكتر، وبيعتبروه مساحه امنه بعيده عن دوشه السوشيال ميديا. وانت لو ركزت في طريقه كلام مصطفى حسني هتلاقيه دايما بيستخدم نبره صوت هاديه جدا بس مش ممله، نبره بتدي راحه نفسيه واطمئنان. دايما بيبتسم، دايما بيستخدم لغه الجسد المفتوحه، مش بيشاور بصبعه في وش الكاميرا كانه بيعاقبك، لا هو بيقعد كانه اخوك الكبير اللي بيطبطب عليك. حتى لما بيجي يتكلم عن ذنب كبير بيقول لك يا بطل ربنا مستنيك ترجع، مش بيقول لك هتخش النار وتتشوي. الخطاب التبشيري المتسامح ده هو اللي خلى العاصي قبل الملتزم يحب يسمعه. مش بس كده، ده ناس كتير بتستنى برامجه في رمضان عشان عنده الجديد يقدمه. وغير نجاح برنامج دولة التلاوة اللي كان واحد من المقيمين عليه. ليه بقى مصطفى حسني؟ مصطفى حسني نجح واستمر لانه مرن. هو قدر يطور ادواته، يقرا، يدرس علم نفس، يفهم السوشيال ميديا بتفكر ازاي، ويقدم محتوى متعوب عليه ومصروف عليه كويس جدا. هو ما بيعملش نفسه شيخ ولا بيدعي انه ما بيغلطش، بالعكس لما بيغلط بيعتذر. حابب اعتذر عن فيديو الحجاب القديم.
غير انه بيشارك الناس رحلته ورحلتهم في البحث عن السلام النفسي والرضا الرباني. وعشان كده في الوقت اللي دعاة كتير طلعوا ونزلوا واتنسوا، مصطفى حسني فضل موجود وبيعمل تاريخ هيعيش لسنين قدام، لانه اختار يبني الانسان من جوه. بس كده. انت بقى ايه رايك؟ ايه اكتر برنامج او مقوله اثرت فيك لمصطفى حسني؟ انزل اكتب لي في التعليقات تحت، وعادي جدا لو مختلف معايا في الراي، احنا هنا بندردش. وما تنساش لو الحلقه عجبتك تدوس لايك وتعمل شير وتشترك في القناه، عشان الحاجات الحلوه دي هي اللي بتدعمنا نكمل ونعمل محتوى احسن. اشوفكم الحلقه الجايه، سلام. لكن اللي بيقول ان المعازف حرام لازم يحترم ال30 عالم عبر الامه اللي بيقولوا بيحل استخدام المعازف ما دام الكلام غير خادش للحياء ولا هدام للقيم.